السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، هو كحلقة أولى سوف نوضح فيه نقاط مهمة نجيب فيها على الإخوة والأخوات الطارحون لتساؤلاتهم عن طرق دخول إلى الولايات المتحدة من غير اللوتري الأمريكي أو الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لطرق الدخول إلى أمريكا من غير الهجرة العشوائية الأمريكية، هناك طرق متعددة، وسوف نوضح اليوم في برنامج اليوم كحلقة أولى عن الطريقة الأولى للدخول إلى الولايات المتحدة بصفة إن شاء الله قانونية. إذن بالنسبة للطرق المعروفة للهجرة إلى أمريكا نؤكد عليها وأكدنا عليها سابقا عبر القناة في برامج مختلفة عن فئاتها أي أنواع الفيز بأسمائها. بالنسبة لهذه الفئات من الفيز بأسمائها، بالطبع هي تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة، وتحسب على فيزا هجرة، من بينها اللوتري الأمريكي أي ما يسمى بالقرعة العشوائية الأمريكية، وكذلك طلب اللجوء إلى الولايات المتحدة، وكذلك هناك فيزا رغم الشمل العائلي، وكذلك أي باي فيزا. إذن بالنسبة للنقاط التي وضحناها لكم والتي محصورة في هذه الفئات التي ذكرنا لكم، هي محسوبة على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة، وتخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. ونؤكد على الفئات التي سوف نذكرها لكم للدخول إلى أمريكا فقط هي طرق تسهل عليكم الدخول إلى أمريكا، ولا تحسب على فيز الهجرة التي ذكرناها لكم قبل قليل، وتشمل اللوتري الأمريكي وطلب اللجوء إلى أمريكا ولم الشمل العائلي. إذن بالنسبة لهذه الفئات المذكورة بالطبع تظل ما بين قوسين هي فيز محسوبة على فيزا هجرة. أما بالنسبة للفيز التي سوف نذكرها لكم في الحلقة الأولى، هي تعتبر فقط طرق تسهل عليكم الدخول إلى أمريكا بصفة قانونية لوقت مؤقت فقط. أولا نبدأ بالفئة أو النوع المعروف المتداول وساري المفعول سنويا، يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية، ويمنح عدد كبير من هذا النوع من الفيز بشكل كبير نعرف به، وهو فيزا باي 1 وباي 2. لنعرف بفيزا باي 1، هي فيزا تخول للمقدم عليها بالطبع أن يحضر إلى أنواع مهمة من الأعمال والمؤتمرات إلى غير ذلك التي تتعلق بالشخص الذي يهمه الأمر والذي قدم على فيزا باي 1، والتي تحسب على فيزا لغير الهجرة، وبالطبع تسمى بفيزا زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بأن هذه الفيزا لا تخول لصاحبها المكوث والإقامة الدائمة بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأن هذه التأشيرة بها مدة محددة، ولازم على الحاصل عليها أن يعود لبلده الأم عند نهاية المدة المحددة في التأشيرة التي وضحناها لكم، وهي فيزا باي 1 أي فيزا زيارة إلى الولايات المتحدة. ننتقل إلى التأشيرة أو الفيزا الثانية، وهي فيزا باي 2، وهي فيزا سياحة، كذلك لا تخول للحاصل
عليها الإقامة الدائمة، وهذه الفيزا تخول الحاصل عليها زيارة مثلا للعائلة أو الأصدقاء، أو السياحة لأجل الاستجمام والترفيه عن النفس عامة. ونؤكد على السياحة على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة لهذا النوعان من الفيز، سواء فيزا باي 1 وفيزا باي 2 زيارة وسياحة، تحسبان على فيزا لغير الهجرة، ويمنح عدد كبير من هذا النوع من الفيز على المقدمين عليها بشكل كبير على مستوى العالم سنويا. وبالطبع سوف يطرح التساؤل عن كيفية التقديم على هذان يعني النوعين من الفيز، سواء فيزا زيارة أو فيزا سياحة، والمعروفان بأسمائهم، أي فيزا باي 1 وباي 2. إذا بالنسبة للتقديم على هذا النوع من الفيز ليس صعبا. إذا أردتم التقديم على باي 1 وباي 2 سواء زيارة أو سياحة، فقط لازم أن تتوفر الشروط في المقدم عليهم. إن توفرت الشروط فالتقديم هنا نؤكد يتم أونلاين. هناك استمارة اسمها DS 160 نقوم بملئها عبر الموقع. إجراءات أداء يعني واجب التأشيرة إلى غير ذلك، أخذ موعد مع السفارة الأمريكية، وكذلك جمع جميع الوثائق المطلوبة منكم لحضور المقابلة بالسفارة الأمريكية في بلدكم الأم. من بين النقاط المهمة التي لازم أن نؤكد عليها للحصول على فيزا باي 1 وباي 2 يوم المقابلة، أولا لازم أن نوضح لموظف يعني السفارة غرض التقديم على فيزا سياحة وفيزا زيارة باي 1 وباي 2. كذلك لازم إثبات القدرة المالية أو المادية، أي أنه يجب أن نجد بأن المعني بهذه الفيز يوم المقابلة معه مال يفي بالغرض لدخوله لأمريكا. بالطبع هذا المال يفي بالغرض عند إقامته في الفترة المحددة في هذه التأشيرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. لازم كذلك إثبات حساب بنكي أو الدخل المادي الذي يتوفر عليه صاحب يعني الملف الذي هو مقدم لأجل الحصول على فيزا باي 1 أو باي 2. كذلك لازم إثبات العودة لبلدكم الأم. بالطبع هنا نؤكد على الروابط التي تخصك في بلدكم الأم أنت كمعني بطلب فيزا زيارة أو سياحة. مثلا لديك عمل قار أو مشروع قار في بلدك الأم، وكذلك ممكن أن تثبت بأنه لديك السكن، إلى غير ذلك من الروابط المهمة التي تثبت بأنه فعلا لك عودة لبلدك الأم عندما سوف تتحصل على هذه الفيزا وتدخل بها إلى أمريكا. بالطبع لديك عودة لبلدك الأم، وهذا الإثبات هناك مستندات سوف تطلب منكم لإثبات بأنك فعلا سوف تعود لبلدك الأم. وبالطبع هذه النقاط التي وضحناها لكم كإثباتات سوف تسهل عليكم الحصول على الفيزا. بالنسبة لهذه الفيز، سواء فيزا باي 1 وباي 2 زيارة أو سياحة، ممكن تتحصلوا عليها بسهولة بدون مشكل. فقط الثقة في النفس مع توفر المطلوب منكم من شروط متوفرة فيكم، مستندات مهمة تثبتها يوم المقابلة، نزيد عليها الصدق في الإجابة التي سوف تطرح عليكم من طرف موظف السفارة. فإن توفرت جميع النقاط الأساسية والمهمة في تقديمكم على هذه الأنواع من الفيز لغير الهجرة، سواء فيزا باي 1 وباي 2 سياحة أو زيارة، فنضمن لكم الحصول عليها في أحسن الظروف والأحوال، شرط الاشتغال على كل ما هو وضحناه
لكم من البداية، أي من بداية التقديم على فيزا باي 1 وباي 2، وكذلك إلى أن تصلوا إلى إتمام الإجراءات. وبالطبع هنا النهاية سوف نجدها مبشرة ومضمونة للحصول على هذه الفئات من فيزا دخول إلى أمريكا، سواء زيارة أو سياحة، والتي وضحناها لكم بأسمائها وهي معروفة، وهي باي 1 وباي 2. ونؤكد هذه الفيز هي فيز مؤقتة، ليست بفيزا هجرة. بالطبع لديكم وقت دخول وخروج، أي وقت دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية موضوع بالتأشيرة التي سوف تتحصلون عليها، وكذلك لديكم وقت محدد للعودة لبلدكم الأم إن احترمتم هذه القوانين، يعني الموضوعة في هذه الفئات من فيزا لغير الهجرة، سواء زيارة أو سياحة، فإن شاء الله تظل لكم كامل الصلاحية بالدخول إلى الولايات المتحدة عن طريقها مرة أخرى. أما في حالة مثلا كسرتموها، أي كسرتم يعني هذه التأشيرة داخل أمريكا، فهنا نؤكد بأنه وقعتم في المحظور الذي يظل غير مرغوب فيه، أي أنه تكسير فيزا باي 1 وباي 2 داخل الولايات المتحدة سوف يثبت مستقبلا بأنه قد خرقت هذا النوع من الفيز، لأنه أقمت وقتا أطول من المدة المحددة لكم في هذه الفيزا لغير الهجرة. بالطبع في حالة أنه أردت أن تدخل بها مرة أخرى إلى الولايات المتحدة، فسوف تجد مشكلا في عدم يعني الحصول على هذا النوع من فيز لغير الهجرة، سواء فيزا سياحة أو فيزا زيارة. وبالطبع لن يسمح لكم بطلب التقديم عليها من جديد، ولن تدخلوا عن طريق هذه الفيز إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا قانون واضح متعلق بالبنود الموضوعة في كلتا التأشيرتان لغير الهجرة، سواء باي 1 وباي 2. ونؤكد فقط بأن هذه التأشيرات تعتبر طرق للدخول إلى الولايات المتحدة، ليس فيز للهجرة إلى الولايات المتحدة. ونؤكد من جديد، تعتبر هذه الفيز التي وضحناها لكم في البرنامج طرق للدخول إلى أمريكا، ليست فيز للهجرة. بالطبع مادام هي طرق للدخول إلى الولايات المتحدة، فهي تعتبر فيز مؤقتة ممكن للحاصل عليها أن يمكث وقتا من الزمن، مدة محددة موضوعة في التأشيرة التي تحصل عليها، سواء باي 1 وباي 2، وعليه العودة إلى بلده الأم، عكس الفيز التي ذكرناها لكم في بداية يعني البرنامج. وهنا نؤكد على اللوتري الأمريكي ولم الشمل العائلي وطلب اللجوء إلى الولايات المتحدة. وهناك فيز أخرى هي التي تسمح للحاصل عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. إذا وضحنا لكم الطريقة الأولى التي تمكنكم من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية من غير يعني اللوتري الأمريكي. وبالطبع هذا كحلقة أولى، وأعدكم بأنه هناك حلقة ثانية وحلقة ثالثة لكي نوضح لكم الطرق الأخرى للدخول إلى الولايات المتحدة في أحسن الظروف والأحوال. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم والذي احتوينا فيه نقاط مهمة عن فيزا زيارة وفيزا سياحة إلى الولايات المتحدة، وبالطبع أسماؤها معروفة باي 1 وباي 2. هنا نؤكد الأسئلة المطروحة من طرفكم عن هذه النقاط في البرنامج أعدكم بأنني أجيب عليها يعني بدون استثناء. مرحب بكم جميعا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة
أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.